سلام، مرحبا بكم. عندنا اليوم سفيرية البطاطا بالدجاج من قناة وصفات أم زكي. للمرقة ديري زيت، مارغرين، بصلة متوسطة مرحية رقيق، ثوم مهرس، ملح، فلفل كحل، كزبر، carcasse تاع دجاج ولا قطعة واش عندك نتيا. قليهم مليح مليح ومن بعد مرقي بماء سخون ولوحي الحمص تاعك وخليها تطيب. كي تكمل غليها باش تخثار. للسفيرية ديري بطاطا بقشرتها، خليها تشرشم في الماء وشوية ملح، ومن بعد كي تطيب قشريها ومعسيها، وطيبي نص صدر تاع دجاج مرحي، زيدي له حبة بصل متوسطة مرحية رقيق وثوم مهرس وزيت ومارغرين وملح وفلفل كحل، طيبيه مليح ومن بعد زيديه للبطاطا. زيدي معدنوس مقطع، فرماج مبشور، بيضة، ملح، كزبر، فلفل كحل، زوج مغارف كبار chapelure، زوج مغارف كبار تاع لحظة حليب غبرة، نص مغرفة صغيرة خميرة الحلوى. خلطي مليح المكونات، شكلي كويرات، رمديهم في البيض تكوني خلطتي له شوية ملح، ومن بعد رمديهم في ال chapelure وقليهم في الزيت حتى يتحمروا وحطيهم، قدميهم مع هذيك la sauce والحمص. جات بنينة. شكرا ام زكي، نتلاقاو في وصفة اخرى باذن الله.